الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه. أما بعد، أيها المسلمون، إن أعظم نعمة أنعم الله بها على العالمين هي نعمة الإسلام، وأجل منحة منحها لعباده هي منحة الإيمان. ومن أحسن ما يكمل صرح البنيان ويدل على صدق الإيمان أن يحب المؤمن لأخيه من الخير كما يحب لنفسه، وأن يدفع عنه من الشكر والمكروه مثل ما يدفع عن نفسه. عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أخرجه البخاري والمسلم. والنصيحة يا عباد الله واجب شرعي وحق للمسلم مرعي، لا يكمل إيمان العبد إلا به، فينبغي أن يديم المرء للمسلم نصيحته، ويستر عورته، ويقضي حاجته، ويقبل معذرته، ويحب له ما يحب لنفسه، ويكره له ما يكره لنفسه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم 6. قيل ما هن يا رسول الله؟ قال: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فسمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. رواه المسلم. يا إخوة الإسلام، فأما النصيحة لله فإخلاص العبادة له وحده، ونفي الشرك عنه، وترك الإلحاد في أسمائه وصفاته. يا أيها المسلمون، وأما النصيحة لكتابه فالإيمان بأنه كلام الله وتنزيله، ثم تلاوته وتعظيمه وتنزيهه، والعمل بأحكامه فعلا وتركه. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وأما النصيحة لرسوله فالإيمان بأنه رسول الله حقا للإنس والجن، والإيمان بكل ما أخبر به من أخبار الماضية والحاضرة والمستقبلة، وامتثال أوامره واجتناب نواهيه، ونصرته حيا وميتا، وأحياء سنته، وبعث دعوته، والدفاع عن شريعته. اللهم اجعلنا من الذين إذا نصحوا أخلصوا، وإذا تفعوا انتصحوا. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام.